السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. معكم عصفور في فيديو جديد. في هذه الحلقة إن شاء الله أصدقائي سوف نقوم بالإجابة على بعض التساؤلات والاستفسارات بخصوص تربية عصافير البادجي. بزاف الناس كيبغيو يربيو هذا النوع من العصافير وما كيعرفوش، مازال مبتدئين وبغاو يعرفوا بعض المعلومات الأساسية في تربية هذا النوع من الطيور. أولا، هذا النوع من الطيور أسهل حيوان ممكن تربيه في المنزل هي عصافير البادجي، وأرخص أنواع الطيور هي عصافير البادجي. ثمنها رخيص وأشكالها جميلة وألوانها زاهية وتحب اللعب والمرح وأليفة. ممكن أن نقول أنها حيوان أليف ممكن تربيته في المنزل بكل سهولة. بالنسبة للنوع من العصافير ما كتحتاجش واحد الجهد وواحد الخبرة كبيرة باش تربيها، هي فقط كتحتاج لبعض الحوايج اللي اول حاجه الاخوان بغيتي تبدا بتربيه البادجي، يجب ان تشتري بادجي صغير في السن. انا افضل ان يكون البادجي مازال صغير. علاش يكون مازال صغير؟ باش يكبر عندك في المنزل ويولفك ويصبح اليف لديك في المنزل. يمكنه أن تلعب معه وأن تتسلى معه وأن يصبح صديقك المفضل. المهم غادي تشري طائر صغير في السن. قبل ما تشري الطائر الإخوان، قبل شراء العصافير، أول حاجة يجب القيام بها هي تجهيز الغرفة أو المكان الذي هي أول حاجة الإخوان هي تجهيز المكان أو الغرفة التي تريد أن تضع فيها الطيور. يعني قبل ما تشري الطيور جهز الغرفة. أول حاجة تشري القفص. قبل ما تشري الطائر تشري القفص، ماشي تمشي تشري الطيور وعاد باش تمشي تقلب على الأقفاص. لا، شري القفص فارغ، قفص يكون مناسب، متوسط في الحجم، ما يكونش قفص صغير. هذه الأقفاص لا أنصح بها أصدقائي. هذه الأقفاص الخشبية غير صالحة تماما لطيور البادجي. هذه الأقفاص هي أقفاص طيور الحسون وطيور الكناري. أما البادجي فيجب شراء قفص حديدي متوسط الحجم ومريح للطائر. أجي من بعد شراء الأقفاص عاد باش تمشي تشري الطائر. عند شراء الطائر تجيبو في القفص، تاخذ معاه الأكل، تشري ليه الأكل عبارة عن حبوب الزوان وحبوب مختلطة، يعني حبوب مختلطة خاصة بطيور البادجي تباع عند محلات بيع الطيور، وتوضع عليه المشربات، الماء، والمكان الذي تريد أن تضع فيه الطيور يجب أن يكون مكان مضيء يدخل له ضوء الشمس. ضوء الشمس مهم جدا للطيور. ما خاصش تكون الغرفة مظلمة. إذا كانت الغرفة مظلمة الطائر غادي يتصاب بالأمراض ويقدر يموت لك. الطائر يحب ضوء الشمس. بعد ذلك أصدقائي يجب تقديم طعام متنوع كل يوم، طعام متنوع. القفص يجب أن لا يفرغ من الحبوب، لأن الحبوب هي طعام أساسي ورئيسي للطيور. يجب أن تبقى الحبوب في القفص 24 ساعة على 24 ساعة.
إضافة إلى الحبوب يجب تقديم بعض الخضروات، فواكه، خس، بيض مسلوق، خيار، جزر، طعام متنوع مرة أو ليس يوميا، ولكن مرة أو مرتين في الأسبوع فهي كافية للعصافير. ندوز المعلومات حول عمر الطائر وسن الطائر. كيف تعرف سن الطائر، هل هو كبير في السن أم صغير في السن؟ الإخوان، إذا كنت بديت تعرف الطائر واش كبير في السن أو صغير في السن، الطائر الصغير في السن يكون فوق رأسه خطوط سوداء. إذا كانت فوق رأسه خطوط سوداء فهذا يدل على الطائر أنه ما زال صغير في السن. هذه الخطوط تبدأ بالاختفاء تدريجيا كما تلاحظون. خيسوس اختفت الخطوط فوق رأسه، الخطوط مختفية، يعني أن الطائر بدأ يتقدم في السن ويدخل مرحلة البلوغ، يعني ممكن أن يتزوج. سن التزاوج الأصدقاء بالنسبة لهذه العصافير يبتدئ من 8 أشهر. عندما يصل الطائر ل 8 أشهر إذن فهو جاهز للتزاوج. للتفريق بين الذكر والأنثى في طيور البادجي، الذكر يكون أنفه أزرق كما تشاهدون أصدقائي، أنف الذكر أزرق، يعني هذا ذكر. أما الأنثى فيكون أنفها بني أو بني فاتح. وكلما اشتدت الزرقة، كلما أصبح الأنف أزرق داكن، هذا يعني أن الذكر كبير وجاهز للتزاوج. سهلة وبسيطة. هذا الشيء اللي كاين يا إخوان. خيسوس فرحان عند خارج. أنا غادي نخرج ليه العصفور الآخر. أجي محمود زيد، محمود زيد. هذا الإخوان ذكر بادجي صغير في السن كما تلاحظون. سير تفحل. الخطوط فوق رأسه مكتملة، وهذا يعني أن وأنفه ليس شديد، ليس بأزرق داكن، يعني أنه مازال فرخ صغير. دابا خيسوس كيجي عند محمود كيبغي يلعب معاه، ومحمود باقي صغير مسكين، كيسحب ليه واش غادي يضربو. دابا راه طقتو غادي يجي عنده، تا والله الا جا عنده بالله. تفرق مع خوك، تفرق على خوك. صاحبي كيضرب صح. واش كيوكلو؟ لا كيوكلو. هذا الاخوان خيسوس ولا سوفاج. اذا الاخوان الا بغيتي تربي جوج ديال العصافير ذكور، فرقهم اخويا، ما تحطهمش في قفص واحد، كيديروا الضجيج وكيتخاصموا. خيسوس كيوكلو وقيلا خيسوس بغى يتزوج صافي. شوف كيفاش كيوكلو. ما عرفتش واش كيوكلو ولا كيبوسو ولا ما عرفتش. خيسوس بغى يتزوج صافي، خصنا نجوجو هاد الاخوان. دابا الاخوان دابا تربيه العصافير، الحلاوه ديال تربيه العصافير ماشي هي تحطو في القفص تبقى تعطيه الماكله وصافي وتبقى سد عليه، لا. هي الحلاوه ديال هذه الهوايه هذه هي ان الطيور تخرجها من القفص، تخرج من القفص وتلعب معاك وتدوز معها الوقت.
هذيك هي الحلاوه ديال تربيه العصافير. اما الا بقى محطوط في القفص ف غادي يجي الملل ويجيك حتى انت غادي يجيك الملل الا ما خرجتيهمش ولعبتي معاهم وقصرتي معاهم بلا ما تربي العصافير. شوف دابا هما كيلعبوا صافي. هادشي اللي كاين الاخوان. كانت هذه صباحيه ممتعه مع العصافير. كنتمنى ان عصافيركم تكون بخير وعلى خير، تهلاو فيهم مزيان، حاولوا ما تخليوهمش في الاقفاص، حاولوا انكم تستمتعوا بالعصافير ديالكم، لان هذه هي الهوايه ديال العصافير، هي انك تستمتع بها، ما تبقاش سد عليهم وحارسهم. هادشي اللي كاين. ما تنساش تدعمنا باللايك، اشتراك، سبسكرايب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.